قد آتانا في الأخبار عن النبي المختار أن أفضل الأذكار لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله عليه صلاة الله. تكرارها ما أحلاه، ما أبهاه، ما أعلاه، تدني العبد من مولاه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله عليه صلاة الله. هي حسنك الحصين، هي درعك المتين، هي حسنك الحصين، هي درعك المتين، ذكر رب العالمين. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله عليه صلاة الله. هي شفاء الصدور، هي نور على نور، هي شفاء الصدور، هي نور على نور، ذكر ربك الغفور. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله عليه صلاة الله. تكرارها ما أحلاه، ما أبهاه، ما أعلاه، تكرارها ما أحلاه، ما أبهاه، ما أعلاه، تدني العبد من مولاه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله عليه صلاة الله. هي النعمة العظمى، هي المقام الأسمى، هي النعمة العظمى، هي المقام الأسمى، لا تبقي آلاما. لا إله إلا الله، لا